أعلنت قوات سوريا الديمقراطية في بيان عن حملة أمنية لبسط الأمن والاستقرار في المنطقة واعتقال مطلوبين في مدينة الرقة وفق قولها، في حين أفادت مصادر محلية بأن قوات سوريا الديمقراطية اعتقلت 80 شابا في مدينة القامشلي بمحافظة الحسكة واقتادتهم إلى معسكراتهم بهدف التجنيد في صفوفها. في مشهد يعكس استمرار التوتر الأمني شمال شرقي سوريا، أعلنت الإدارة الذاتية إطلاق حملة أمنية جديدة في مدينة الرقة. قالت إنها تستهدف تثبيت الأمن وملاحقة مطلوبين للعدالة. في بيانها ربطت الإدارة الذاتية أسباب الحملة بفراغ أمني خلفته سنوات الحرب سمح بعودة نشاط خلايا تنظيم الدولة وتنامي تجارة المخدرات، مؤكدة أن قسد كثفت استعداداتها وأطلقت عملية تمشيط في أكثر من منطقة من جنوبي الحسكة وصولا إلى مخيم الهول الذي تصفه بأنه الأخطر في العالم. لكن على الأرض لا تتوقف الاعتقالات شمال شرقي سوريا، فبين الحين والآخر تنفذ قسد حملات توقيف تقول إنها تستهدف عناصر مرتبطين بتنظيم الدولة، بينما يشير ناشطون محليون إلى أن هذه الحملات تشمل أيضا معارضين لسياستها ومدنيين. وبحسب مصادر محلية فقد شنت قسد مداهمات في أحياء طي وهلالية بمدينة القامشلي اعتقلت خلالها 80 شابا من أماكن عملهم، اقتادتهم إلى معسكرات التجنيد الإجباري. كما نفذت قبل أيام حملة واسعة في مدينة الحسكة بذريعة ملاحقة خلايا تنظيم الدولة طالت في الواقع عشرات الناشطين المعارضين. إذن ما الذي تريده قسد من هذه الحملات؟ وهل تستهدف فعلا ما تسميه خلايا تنظيم داعش؟ أم أن ذلك مجرد حجج تستخدمها بشكل متكرر لتأكيد استمرارها في محاربة التنظيم واستقطاب الدعم الدولي؟ حول هذا الموضوع رحب بضيفي في الاستوديو فرج الحمود السلامة أحد شيوخ قبيلة البوشعبان من ضيفي في الاستوديو، وأيضا أرحب بهوشانك أوسي الكاتب والصحفي معنا من بلجيكا. مرحبا بكم. سأبدأ مع ضيفي في الاستوديو سيد فرج لنقرأ معك هذه الحملة الأمنية التي تقوم بها قسد وهذه التوترات بشكل عام. هذه الحملة ليست بجديدة، قسد تقوم بعمليات اعتقال وعمليات أمنية في المنطقة بذرائع عديدة. اليوم كيف تقرأ هذه العملية؟ مساكم الله بالخير جميعا. قسد من بداية التحرير بدأت بحملة اعتقالات ضد ناشطين الثورة، ضد كل من أيد النصر والتحرير، ضد كل من رفع العلم السوري علم الثورة واحتفل بالنصر. اعتقالاتها يعني ضمن سياق أبناء الثورة فقط. موضوع حملة الاعتقالات اللي تدعيها الآن ضد تنظيم داعش هي كذبة مفبركة لتفريغ المنطقة من السلاح، لإقدامها يعني الخطة الواضحة هي أنه مقدمة على حرب ضد الاتفاق اللي أبرمته مع الحكومة. انقلبت على الاتفاق، صارت تصعد، صارت تنصلت من جميع التزاماتها السياسية والعسكرية، مقبلين يعني الواضح أنه قسد مقبل على التصعيد ضد الحكومة. طيب سيد هوشانك، ما الذي تريده قسد من هذه الحملات الأمنية؟ وهل هي تحاول من جديد فتح ملف تنظيم الدولة من باب يعني هذه الذرائع التي تقوم بها وهذه الاعتقالات؟ أولا ملف تنظيم الدولة لم يغلق حتى تفتحه قسد مجددا. الحملات الأمنية هي حملات طبيعية عادية، من يشكك في هذه الحملات ينبغي أن يشكك في حملات النظام السوري أيضا، يعني في الساحل السوري النظام بحجة ملاحقة الفلول وملاحقة أنصار النظام السابق يعني ارتكبت إبادة جماعية في الساحل السوري، وفي بنفس الحجة ارتكب النظام السوري بمسألة استتباب الأمن وكذا في السويداء أيضا ارتكبت إبادة. لكن لنرى يعني ماذا ستفعل قسد، هل سترتكب نفس ما ارتكبته يعني الحكومة السورية في الساحل السوري وفي السويداء؟ دعونا ننتظر. ثانيا
يعني ضيفك في الاستوديو ينبغي أن يذكر وينشر على الملأ وللرأي العام قوائم بأسماء، وهم يعني حسب ما ورد في تقريركم 80 إلى 50 إلى 40، هم ليسوا بالآلاف، هم بالعشرات، ويمكن ذكر أسماءهم. والنقطة الأخرى أيضا ينبغي لي أن لكي لا تفوتني أن أسجلها على التقرير، أنه شو هالتناقض بهذا التقرير الإعلامي؟ أنتم مؤسسة إعلامية، يعني ناس شباب يعني لأنهم معارضين تحديد أين بالتحديد التناقض سيد هشام؟ نعم عن أي تناقض تتحدث؟ سأحدث لك. تفضل. خذيني بحلمك. يعني ناس معارضين لحكومة أو لإدارة ذاتية، ناس معارضين، شباب معارضين للإدارة الذاتية، راح يأخذون من أماكن عملهم للتجنيد ضمن قصد. يعني وين صارت هي؟ هل حكومة الشرع تجند معارضيها في وزارة الدفاع؟ هذا هو في السياق الإعلامي في صياغة التقارير. حتى ولو بدكم تشيطنوا قسد أو ممارسات قسد أو تهولوا من هكذا مواضيع، فينبغي أن يكون شيء هيك يعني ضمن الإطار المهني والتوازن الصحفي. من هي الشخصيات التي تقوم باعتقال يا سيد هوشانك؟ عمليات الاعتقال التي تقوم بها قسد بحق من؟ يا سيدتي الفاضلة، أنت لديك مراسل طبقا للتقرير الذي نشرتموه، وأنا الآن لديكم مراسلين هناك، ينبغي أن تسألي المراسلين من هم تلك الشخصيات. أنتم من أعلنتم عن حول هذه المواضيع. أنا لست ناطقا باسم قسد، أنا أستقي معارضين لسياستها. قسد تقوم باعتقال لشخصيات معارضة لسياستها. الأسماء خير دليل على ذلك إيمان الوردي مريضة بالسرطان وتم اعتقالها فقط لأنها مؤيدة للحكومة في دمشق. هذا أنت تذكرين رقما، أنت تحددين 80 إلى 40 إلى 60، أنت تذكرين أرقام، أريد أسماء مثل ما ذكرت اسم إيمان واعتقال هنالك شخصيات عديدة غير إيمان الوردي. أسماءها قبل أيام كان هنالك عملية اعتقال لشاب أيضا مؤيد للحكومة في دمشق، تم اعتقاله وقتل داخل المعتقلات. سيد هوشانك، أنت كجهة إعلامية وكإعلامية وضيفك في الاستوديو، يعني أنا لا أنفي أنه يعني عدم وجود انتهاكات، لا، هنالك انتهاكات، وهذه الانتهاكات مدانة ومشجوبة بأشد العبارات، لكن من يعني التوازن في التعاطي الإعلامي والرصد الإعلامي يعني يبغى يكون شيء ممثق. أظهرت قائمة بعمليات اعتقال ولم تظهر أي أسماء حتى الآن، يعني هذه الأسماء لم تظهرها قسد. طيب اسمح لي أن أعود لضيفي سيد فرج، كيف تتابع هذه ما تفضل به ضيفي؟ يقول بأن هذه العمليات المنظمات الإنسانية اللي تعمل بالرقة، المنظمات الدولية الآن أفرادها ملاحقين موجودين في دمشق، يقدر يستقصي الأخ عن أسمائهم، ما أريد أذكر أسمائهم عشان ما نسبب لهم أي إشكال، لكن اعتقلت مدير المنظمة الموجود في الرقة، والآن بعضهم هاربين موجودين داخل مدينة دمشق. ذكرتي الأخت إيمان خالد الوردي اللي مريضة السرطان، اللي أطلقوا عليها النار وأصابوها برجلها أثناء اعتقالها، وهي مريضة سرطان بالمرحلة الأخيرة، لمجرد أنها حطت صورة تأيد النصر وزوجها معارض لسياسة قسد. اليوم قسد اللي تدعي محاربة تنظيم داعش هي اللي أطلقت فلول داعش، وآخرها العنصرين اللي فجروا الكنيسة في دويلعة أخرجتهم من مخيم الهول. شيطنة قسد لأنهم هم بالأساس شياطين الأرض. قسد قبل أيام أخرجت شخص اسمه قصي على التلفزيون لمجرد أنه توجه للسويداء بعيدا عن وتشيطن الحكومة وتشيطن أبناء الثورة، وزجت بأسماء أثناء التقرير، طبعا ذكروا مرغم عنه بأسماء ما انوجدت حتى على مستوى في السويداء. اليوم قسد هي قاعد تحاول شيطنة الحكومة، شيطنة أبناء العشائر، شيطنة أبناء الثورة. بالمقابل المخدرات، سرقة أملاك الدولة، أملاك الشعب، صوامع الحنطة، آبار النفط، منشآت النفط، السكك الحديد، ما خلت شيء داخل المدن إلا سرقته. بالمقابل الحملة الأمنية التي تقوم بها ضد أبناء الرقة والحسكة ودير الزور هي عبارة عن تجهيز لمعركة قادمة ضد الحكومة وضد أبناء المنطقة.
إذا يعني هنالك يعني سيد فرج، قبل أن أذهب لضيفي، هنالك تصريحات خرجت تركيا وسوريا تتحدث أن أمام قسد لم يعد أمامها الكثير من الوقت. تعتقد سيكون هنالك عمل عسكري تجاه قسد فيما يتعلق في حال تعنتت ولم تندمج مع الدولة؟ أختي الكريمة، قسد خلال هاي الفترة الماضية من تعهداتها للحكومة وتوقيع الاتفاقات اللي ادعت أنها راح تنفذها إلى اللحظة هذه ماطلت. وإحنا عتبنا حتى على الحكومة أنه ليش ما في شفافية ومصداقية بالخطوات اللي ما التزمت فيها قسد طوال فترة التوقيع. يعني قسد لم تسلم مدينة الطبقة، لم تسلم مدينة الرقة، لم تسلم ما تبقى من مدينة دير الزور، لم تسمح لموظفين الحكومة لمراجعة الدوائر الحكومية، ألغت المنهاج السوري، والآن أقرت المنهاج اللي اختلفوا عليه حتى أبناء المنطقة من أسلوب مستفز دينيا وأخلاقيا في المنهاج. يعني قسد ما التزمت مع الحكومة بأي اتفاق. لذلك تركيا اللي هي حقيقة هي اللي حط الشروط قاسية على هذا الاتفاق، في حال ما التزمت قسد أكيد مقبلين على الحرب احنا. إذن سيد هوشانك، على أي أساس ما هي الأوراق المتبقية لدى قسد؟ يعني هنالك تصريحات تحدثت أن لدى قسد القليل من الوقت في حال لم تلتزم باتفاق 10 من آذار. بالتالي ما هي الخطوات القادمة من وجهة نظرك؟ أنا في تقديري أنه مسألة تحديد توقيت للحرب في حال حدثت صار أمر ممجوج ومكروه، ويعني قسد ستسلم في التاريخ كذا، قسد ستسلم في التوقيت من حدد التوقيت؟ وما هو هذا التوقيت؟ ما نراه من أنصار الحكومة الانتقالية المؤقتة في دمشق على السوشيال ميديا وعلى الإعلام من هكذا تواريخ بات أمرا لا لزوم له. ثانيا، من ضيفك في الاستوديو، إذا اللي بيحكي عنه أنه هربانين في دمشق صاروا في منطقة آمنة ويعملون لدى منظمات الدولية، فليصدر لي أو ينشر بيانات المنظمات الدولية التي هؤلاء يعملون لديها، وينشر أسماءهم. ليش خايف عليهم؟ من شو خايف عليهم؟ يعني هذا أولا، إذا كانوا بالفعل في شيء حقيقي. لا تقاطع، طول بالك، أنا لا مقاطعك فلا تقاطع، طول لي بالك شوي. اثنين، يبدو واعتمادا على ضيفك الموجود في الاستوديو أنه الاتفاق الذي أبرمته قوات سوريا الديمقراطية مع دمشق وكان اتفاق مع أنقرة وليس مع دمشق، لأنه دائما التهديد بالسيف التركي وبالعصا التركية وبالسلاح التركي يفضح الحكومة ويحرج الحكومة السورية على أنه هي ولكن التصريحات من قبل الحكومة لقسد بالالتزام باتفاق 10 من آذار حتى الآن. يعني هذه التصريحات التي خرجت من الحكومة، ولكن الكل يقول بأن قسد تماطل. ماذا فعلت؟ أنا أسألك ماذا فعلت؟ المماطلة فقط. شوفي، بعد توقيع الاتفاق صار إعلان دستوري منفرد، والآن هنالك أنباء تتحدث عن استهداف قسد لمحيط منطقة الخفسة في ريف حلب. بالتالي هنالك ليست فقط مماطلة من قبل قسد، هنالك عمليات وتصعيد. بدك تسمعي لنفسك، بدك تسمعي لحالك، أنت بدك تسمعي حالك، يعني أنت مش جايبة ضيف تسمعي رأيه. تفضل. لا تقاطعيني، يعني التزمي بتوظيف. أنا أقرأ الخبر العاجل سيد هوشانك. شوفي، أنت سألتي عن الخبر العاجل. طيب لترد حضرتك. شايفه كيف عم تقاطعيني؟ حتى في هذا اسلوب مش سوي، مش صحي، مش موضوعي، مش مهني. يعني انت عم تساليني برايي تحليلي في موضوع معين. يعني الحكومة السورية عندما أبرمت اتفاق مع قسد، وضيفك في الاستوديو يقول هم شياطين الأرض، فليحاسب حكومته لماذا توقع اتفاقا مع شياطين الأرض. هذا أولا. اثنين، مسألة الضخ الإعلامي وتحميل قسد المسؤولية على عدم الالتزام بهذا الاتفاق، هذا كذب صراح. لماذا؟ لأنه إذا أنت راجعتي نص الاتفاق أن سوريا تكون دولة مش شراكة لكل مكونات الشعب السوري، ما ينص عليه هذا الاتفاق تنصلت مثل حكومة دمشق. عدي على أصابعك
الإعلان الدستوري منفرد، تشكيل الحكومة منفرد، تشكيل البرلمان 30% يعينه الرئيس والمتبقي يعينه لجنة يعينها الرئيس. كل هذه التفاصيل، هل تقول بأنه بناء سوريا الحالية هو شراكة لكل مكونات الشعب السوري؟ لا، عدا عن المجازر التي اقترفتها الحكومة السورية بحق مكونات الشعب السوري في السويداء وبسلاح العشائر، والرئيس السوري شكر العشائر على ما فعلته في السويداء. كل هذه اللوحة السوداوية وكل هذه الانتهاكات وكل هذا التعطيل في كفة ويصار إلى تحميل قسد. أنا لا أبرر قسد، لا أنزهها، لكن لن أشيطنها. لم تجيب على سؤالي فيما يتعلق بالانتهاكات التي تقوم بها قسد وعمليات الاعتقالات التي قامت بها قسد أيضا. أنا أجبتك على سؤالك، وأنا لا يمكن أن أكون واضحا مع من لا يجيد الانتباه. سأنقل ما تفضلت به لضيفي دعني أن أنقل ما تفضلت به لضيفي. سيد فرج، ضيفي تحدث عن أن الحكومة تنصلت من تطبيق بنود الاتفاق. اللي تنصلت قسد وليس الحكومة. ألغت كل الاتفاق وبدأت الآن تطالب بالفيدرالية. الآن احنا كمكون عربي بمنطقة الجزيرة راح نقول انه احنا راح نتفق مع قسد على موضوع الفيدرالية. ايش تشكل الأكراد عامة باستثناء، يعني هي قسد مستولية على الكل، مستولية على الرأي السياسي الكل. الآن ماذا تمثل الأكراد؟ ماذا يمثلون في الجزيرة؟ 3/4 المكون العربي هو الموجود في الجزيرة. الأكراد عامة الجزيرة اللي هي الرقة وحسكة دير الزور ما يمثلون 25%. الآن لو قلنا بدنا نطبق الفيدرالية، هل الفيدرالية تتحكم فيها فوز اليوسف ومظلوم عبدي ولا الشعب اللي يعيش بالمنطقة؟ إضافة أنه غالبيتهم غير سوريين، من تركيا ومن إيران ومن هذولا ممنوع عليهم حتى البقاء داخل سوريا. يقول أنه تركيا جزء من وقع الاتفاق مع قسد في المرة الماضية هم والأمريكان، اتفاق 10 آذار، مو بس الحكومة السورية. نعم. الأمريكي هو اللي حامي قسد، اللي يقول الآن ليش ما هذا ضعاف للحكومة. الأمريكي هو الحامي قسد من المكون العشائري اللي إن شاء الله راح يساهم مع الحكومة بتحرير الجزيرة. أما موضوع أنه طالبك بأسماء المعتقلين، منظمة الهجرة الدولية الموجودة في الرقة عبد الله عمر الدربوك اعتقلته قسد والباقي المنظمة هربت الآن. موضوع كذبة أنهم هم موضوع حملة أمنية ضد داعش كذبة. هم جزء، هم اللي نقلوا داعش أيام الحرب في الرقة، نقلوهم إلى مناطق الباغوز بالباصات. ما يعني هم اللي استفادوا وملأوا الفراغ، هم اللي استفادوا من داعش، هم اللي الآن يرسلون إرهابيين المخيم الهول إلى دمشق للتفجير. هم الآن اللي يتاجرون بالمخدرات وعبر عناصر داعش سابقا، وهم نفسهم اللي مشغلين جماعة التعقيب بين قوسين اللي هي سرقة الحسابات البنكية في الخليج، مقرهم داخل الرقة. إضافة لتجارة المخدرات، أمس شفت جزء بأحد التقارير شخص عاري يمشي بالشارع من وراء المخدرات اللي أفشتها قسد في المجتمع. يعني هو على إيش يدافع عن قسد غير الإجرام والقتل والتشريد والسلب والنهب والخطف؟ إيش قدمت قسد؟ ما الذي قدمته قسد سيد هوشانك؟ قدمت الكثير، حررت غير عمليات الاعتقالات التي شهدناها والانتهاكات التي تقوم بها والاستهدافات. حررت ضيفك، حررت البوشعبان والطي والجبور وشمر وعنزة والنعيم من داعش عندما كانت تحرر. ما حررت شيء. انت تطلع كذاب، انت تطلع 60 كذاب. لو سمحت انت وين كنت؟ تطلع 60 كذاب. لا تدعي 60 كذاب. لا نريد هذه 60 كذاب. سيد هوشانك لو سمحت انت وين كنت عندما كانت؟ طيب انت وين كنت عندما كانت الشعيطات تحت سكاكين الجولاني والشيباني؟ انت وين كنت؟ انت وين كنت؟ تستحي على حيلك. الاشعاطات قاتلت الدفاع عن كرامتها ضد داعش، وكانت الدول الداعمه لقسد تتفرج عليهم. لا تكذب وتدعي انه قسد حررتنا، هذا كلام مرفوض. نريد الالتزام لا نريد الخروج خارج نطاق الحوار لو سمحت سيد فرج وسيد هوشانك. على كل حال شكرا جزيلا لكما، انتهى الوقت. اشكرك جزيلا ضيفي من بلجيكا الكاتب والصحفي هوشانك أوسي. أشكر أيضا ضيفي فرج الحمود السلامة.
أحد شيوخ قبيلة البوشعبان ضيفي في الاستوديو. شكرا جزيلا لكم مشاهدينا. انتهت الساعة الأولى من سوريا اليوم، الساعة الثانية من اسطنبول. إلى اللقاء بأمان الله.